Hello mes gorgeous، كيدايرين؟ كصبحتوا؟ صباح الخير. بعدا ça va؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم نديكم معايا هاد الصباح بكري، غادا destination كازابلانكا بوسكورة. ايوا خليكم معايا. الا تعرفتوا، يلا كنبغيو نصور لكم داكشي حتى يجيو الناس تفهموا. وسمحوا لي معاك باش نصور البلاصة اللي غادا ليها، mais ماشي مشكل، نقول لكم فين مشيت وجيت وصافي. نهاركم مبروك. ساليت شغلي وراجع بحالاتي. OK، سمحوني كيما قلت لكم ما قدرتش نصور، ممنوع، داكشي علاش. ايوا هادشي اللي كاين، اختاريت معكم فين مشيت فين جيت. المهم بغيت نوريكم ال outfit شنو لبست، ولكن الصراحة ما باينش مزيان، حيت الصراحة عرفتي اللبسه اللي كتكوني غادا الصباح لابسه ماشي بحال كتكوني راجعه. ما عليناش. المهم نفرض انه حدايا شي ناس ما قدرتش نصور براحتي، المهم ماشي مشكل. parce que ما كان حدايا شكون كان حدايا، طاهور داك المغني الشعبي وصافي، هذا ما كان. المهم الحمد لله دازت la journée مزيانه. المهم قلت ندير un vidéo خفيف ظريف وصافي، un mini vlog. صيفط لكم الفيديو معطل. OK، نتلاقاو فيديو جديد، بسلامه.